أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله ما كان النبي من حرج فيما وكان الله
وكفى بالله حسيبا. ما وسبحوا بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا شاهدا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعهم وتوكل على الله